خبير الطاقة دي جت منين بقى؟ يعني ابتدت امتى تبقى في الحسبان؟ دي ابتدت أخيرا في الآخر لما طلع مرة عملوا معرض إنه في معهد بتاع علوم الذرة، مش علوم الانفجارات، العلوم اللي هي بتبحث في داخل الذرة. احنا اتعلمنا ان الذرة تتكون من بروتونات والكترونات بتلف حواليها، والنواة اللي بيها فيها بروتونات والنيوترونات دي بقى بيحاولوا كمان يخبطوها بجسيمات صغيرة بحيث انها تنفجر عن بعضها وتطلع حاجات كانت من داخلها. يعني لغاية ما أنا رحت ألمانيا ما كانش معروف إنه النواة بتاعت الذرة ممكن إنها تتكسر. فعملوا معهد في سويسرا، وكانوا عاوزين يعملوا المعهد الثاني في هامبورغ، في الحتة اللي يعني كنت قريب منها. فواحد من السفارة المصرية قال لي احنا قرينا إن الناس بتعمل كذا كذا كذا، فابتدت تجيب لنا معلومات عن الموضوع ده، يعني كان حاجة جديدة خالص. فرحت أسألهم، أتاري هم كانوا عاملين يوم للمعلومات العامة، يوم في الشهر أي حد عاوز يجي لهم يجي ويشرحوا له اللي هم بيعملوه، ياخدوه في لفة كده في المعهد بتاعهم ده. أتاري المعهد بتاعهم ده ابتدى بحلقة تحت مدينة هامبورغ في الأرض. تحت مدينة غمرة؟ هامبورغ دي في شمال ألمانيا. لا أنا مش سامع، آسف عمال أقول إيه. هامبورغ في شمال ألمانيا. لا عارف، أنا سمعتها. محلي الولد. تاني أكبر مدينة في ماشي في ألمانيا. فالحلقة دي بيخلوا جسيمات تمشي في اتجاه، تجري في اتجاه تلف الحلقة، وجسيمات تانية تجري في العكس، الاتجاه العكسي. تمام. دول بيجروا ودول بيجروا في نفس المكان، لكن في مسارين مش هما يعني قريبين من بعض، لكن مش هو نفس المسار. تمام. لغاية ما يجي لحظة اللي هما وصلوا للسرعة اللي هما عاوزينها، يقوموا يخلوهم يقربوا لبعض ويخبطوا في بعض. والخبط في بعض ده بيحصل في تكسير للجزيئات دي، وهم بيرصدوا اللي بيحصل ده. طبعا حاجة كلها ما بتشافش بالعين، أكيد طبعا، ولا حتى بميكروسكوبات. دي ابتدى أحمد زويل يشوفها، وده كان من ضمن الإنجازات بتاعته. لكن السرعة اللي هم وصلوا بيها ما كانتش كافية إنها تعمل الاصطدام ده بالقوة الكافية بحيث إنه يفتتها بالتفتيت اللي هم عايزينه. ليه؟ لأنه الحلقة دي القطر بتاعها كان صغير، اللي هو كان تحت المدينة بحالها. فعملوا حلقة أكبر بين مدينة هامبورغ والمدينة اللي جنبيها. أنا مش فاهم يعني إيه تحت المدينة، يعني يعني عاملين نفق زي النفق بتاع المترو تحت مدينة هامبورغ كلها. أيوه. ده علشان التجربة دي فقط؟ أيوه. ولا ده كان أصلا لا حاجة موجودة هم استعملوها؟ ده كل الجامعات بتاعت ألمانيا كانت مشتركة في التجارب دي. بس النفق ده يعني حجمه صغير، الريديوس بتاع يعني القطر كان واحد ممكن يمشي فيه واقف. يا خبر. 2 متر، زيادة عن 2 متر القطر بتاعه. انت متخيل الحجم؟ لا متخيل اصلا ان تحت ما... مدينة كاملة، وهامبورغ مش صغيرة. هامبورغ أيوة. بعد ميونخ تاني اكبر واحدة، في تانل تحتها او في نفق تحتها. هم كانوا طموحين، كانوا عاوزين يوصلوا لسرعة قريبة من سرعة الضوء، ودي مش سهل انهم يوصلوا لها. اوكي. فعشان في الحوديات دي كان بتقلل السرعة، فكبروا لغاية ما بقوش يقدروا يكبروا اكتر من كده. فقالوا الحل اننا نعمل خط مستقيم زي ده، خط مستقيم 33 كيلومتر بين هامبورغ وبين المدينة اللي جنبيها، عشان اجيب اقصى سرعة. عشان ما استنى شوية انا جاي لك. تمام. علشان
يخلوا الجزيئات تزيد السرعة بتاعتها بال 15 كيلومتر من الناحية دي، ومن الناحية التانية 15 كيلومتر يقعدوا يزودوا السرعة بتاعتها لغاية ما توصل للسرعة اللي هم عايزينها، تقريبا سرعة الضوء. يعني يقربوا لها بقدر على قد ما الإمكان. يقدروا يعني. وفي ال3 كيلومتر اللي فاضلين، عشان هم 33 كيلومتر، يخليهم يخبطوا في بعض. مم. فاتفقوا على الإطار ده يعملوه. التمويل ما كانش لسه موجود، بس كان لازم يعرضوا الفكرة بتاعته على الجهات اللي هتمول، اللي هي في الغالب الحكومة الألمانية، ويمكن حكومات دول تانية زي سويسرا أو زي فرنسا تشترك فيه. تمام. ويمكن كل الجامعات بتاعت ألمانيا مشتركة فيه. وعرضوا على مصر إنهم يبعتوا واحد بيشتغل في المجال ده يجي هناك لما، والسفير جبته يزور المعهد ده، السفير العربي، وكان معجب جدا بالحاجات بتاعت بتاع المعهد والمجهود اللي هم بيعملوه. بيشتغلوا على الحركرك بين الممكن واللي مش ممكن. كان الواحد ماشي على شفرة موس، والناحية دي فيه هو والناحية التانية فيه هو، لازم يمشي بالظبط على الشفرة بالظبط. على الشفرة. للأسف ما نجحتش الموضوع ده، لأنهم في مصر بعتوا واحد مش متخصص في الموضوع ده، متخصص في حاجة تانية.